معمم الشيعة يخترعون آيات قرآنية وينسبونها إلى الله لينصروا دينهم بالكذب. يستمعون إلى اتصالاتي على علماء الإمامية الاثني عشرية، وأنا أقول مثلا بما أنه جاء في بالصاد في سورة المزدلفة إن الذين كفروا سيدخلون جهنم لأنهم يعبدون الأصنام، ولأبين لعوام الشيعة أن هؤلاء المعممين لا يحفظون أسامي سور القرآن، وسقط في هذا كثير من المعممين، وقلنا لهم المزدلفة والتقوى والتحالف والتابوت لا يحفظون أسامي سور القرآن. فخرج أحد المعممين يريد أن يقتدي برمي عيسى، ولكن بطريقة خبيثة كذب على الله تبارك وتعالى. هذا المعمم اسمه مكي العاملي، لبناني، ولكن هو أسلوبه أسلوب أنثوي. هذا ليس كلامي، شاهدوا واثق الشمري يصف هذا المعمم لأنه يتكلم بأسلوب أنثوي ليس بأسلوب رجال. شاهدوا ماذا يقول عنه واثق الشمري. استمعت إلى مخنث في اللهجة، مخنث في كلامه، مخنث يقول أمير المؤمنين أمير المؤمنين أمير المؤمنين أمير المؤمنين، وكأنني أستمع إلى امرأة. هذا مكي العاملي الذي وصفه واثق الشمري بأنه كما استمعتم الآن اخترع آية وقال لما الله يقول وبشر الكافرين بأن لهم عذابا أليما، قال لما الله يقول لمن يقول الله وبشر الكافرين. وإياك أن ترقع يا مكي العاملي، واضح أن هذه لغة دارجة واضحة أن الله قال ذلك عياذا بالله. وفي الآخر اعترف أنه هو كان مخترع هذه الآية ليكذب على المحاور السني الذي أمامه ليبين له أنه لم يحفظ هذه الآية مثلا وهي ليست آية. يعترف أنه يكذب على الله. شاهدوا. خلينا نسمعكم. على الجو، الله لما يقول وبشر الكافرين بأن لهم عذابا عظيما، الخطاب للكفار ولا للمسلمين هنا؟ الكفار، وكل شخص يصل له. أحسنت. شفت يا عيسى الفاروق، شفت جهلك. أصلا ماكو هكذا آية بالقرآن الكريم، حتى القرآن الكريم ما تقرون. وعبالكم بس هذا الاتصال؟ لا شلون دور الأبطال بذا؟ هل تعلم يا مكي العاملي يا مخنث أن علماءك يكفرونك بهذا الفعل الذي فعلته، وأنهم يرون أن الذي يكذب على الله أشر من اليهود؟ نحن الآن ننتظر مرجعك السيستاني يصدر لنا فتوى أو وكلاء، أو ننتظر واثق الشمري نفسه يرد عليك. هل يجوز يا واثق الشمري ما فعله هذا الذي أنت وصفته بهذه الأوصاف؟ هل يجوز له أن يكذب على الله؟